النهاردة نتكلم على مثل بنردده كتير لما بنشوف حد مثلا يعني ماشي مختل بنفسه أو معجب بنفسه قوي، أو شايف إن هو مفيش حد زيه، أو سواء كان ده على حق أو على باطل. يعني فأصلا ده بيلخص لنا فكرة إنه الاغتيال ليس يعني من الطبيعة أو من طبيعة الشخص الواثق في نفسه، أو الشخص اللي هو بالفعل يمتلك ما يؤهله. فدايما كنا نقول ايه، او تسمع ناس تقول ايه: هو ده فاكر نفسه ابن بارم ديله ولا ايه؟ تعمل نفسك ابن بارم ديلك يا كده يعني. فالقصة دي ايه اصلها، او مين ابن بارم ديله ده يعني؟ فطبعا الروايات اختلفت حول اصل ايه القصة دي او المقولة دي. ففي منهم كان بيرى انها ترجع للعصر الفرعوني، حيث وجد في اللغة المصرية القديمة حيوان غريب اختلفوا في وصفه، هل هو كلب أم ذئب أم حيوان آخر. هو خليط مثلا بين أكثر من حيوان. الحيوان ده كان له ديل، يعني شافوه مرسوم في رسوم أو بالنقوش الفرعونية على الجدران. كان له ديل مرفوع لأعلى ومفرع في نهايته، أو متفرع في نهايته، وكأنه مبروم يعني حتى نهاية الطرف، وكأنه بارم ديله يعني. ده كان يقال ان هو وقتها وقت القدماء المصريين ان هو كان للاله ست عندهم، اله الشر. وبالبحث عن اي دليل بالفعل عشان نتاكد من الحيوان ده، فوجدوا كلمه سو بمعنى يتباهى او يتفاخر، فربطوا بين الشكل او الصوره ومعنى الكلمه. اما في التاريخ الحديث ف يقال او قال عبد الرحمن بن حسن الجبرتي في كتابه عجائب الآثار كلمة ابن بارم ديلو مقترنة بأحد أسماء أمراء الدولة العثمانية، وهو سلمان أو سليمان بك الأرمني أو الأرمني، اللي كان يعرف وقتها بسليمان بن بارم ذيلو. تولى سليمان هذا اللواء عام 1690، والتي كانت معروفة آنذاك بالسنجاقية، وكان بتقوم على رئاسة الإقليم. وقد وصفه الجبرتي بأنه كان وجيها وذو مال وخدم وأملاك، وكان بيعد من كبار الأمراء في عصره. وبعد وفاة سليمان بك بارم ديلو أعقبه ابنه عثمان جلبي، فأصبح سنجقا وتولى كشوف المنوفية والغربية والبحيرة. ووصفه الجبرتي بأنه كان حاذقا وجميلا ووجيها يحب مطالعة الكتب وإنشاد الأشعار، وكان فارسا شجاعا له دور مهم في الصراعات العسكرية في ذلك الوقت. وعلى أثر إحدى المعارك هرب واختفى ونهب بيته، واستمر مختفيا إلى أن مات في 37 من عمره، فضرب به المثل في الشجاعة والإقدام والغنى والثقافة. وخلده المصريون وقتها بعبارة: أنت فاكر نفسك ابن بارم ديلو، يقولوها لكل من يدعي الشجاعة أو يتفاخر بأي شيء. وطبعا كثيرا أو كم ممن نراهم اليوم من هم ابناء بارم ديلو. شكرا.